الخير عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو هذه تلقاكم على الف خير يا رب. الفيديو تاع اليوم مختلف شوية على العادة. donc هنا كان عندي rendez-vous عند الطبيب، رحت من بعد finalement ما جاش، عاودت وليت للدار parce que vu que اليوم الخميس ما نخدمش. donc في طريقي شريت هكا عفايس واش ندير الفطور و quelques trucs كانوا خاصيني في الدار. كما تشوفوا شريت الكرم باش ندير الدولمه، شريت viande hachée، هاد ال désodorisant l'orage قلبت عليه بجاية كامل، بصح هذا تاع ال fruits rouges ريحته grave شابه. d'ailleurs لقيت زوج الاخرين كامل هزيتهم بين زوج parce que قلت لكم قلبت عليه بجاية كامل ما لقيتوش. donc كي دخلت الدار الحاجة الاولى اللي درتها دخلت directement للكوزينه للطياب. après قلت كي نكمل كامل الفطور ونكمل الطياب كامل نروح ندير مسحه خفيفة برك، vu que غدوه الجمعة الواحد ينوض ينحي الدنيا كامل. donc الحاجة الاولى نحيت هذاك الكرم، نقيته، حطيته يغلى. donc ما حبيتش نحطو يفور، حطيته يغلى، بصح انا كنغليه ما نخليش يغلى بزاف، فهمتوا. ومن بعد جبت الفلفل باش ندير الحميص. donc وليت ندير الحميص في ال air fryer هدايا، vraiment هايل عباكم، ما فيه ريحه الشياط، ما فيه الزيت والو والو. انا غير نحيته شغل نحيت له هذيك الزريعه الداخل، parce que انا قبل ما نخبي الفلفل نغسلو ونمسحو، فهمتوا. donc هنا واش درت، نحيته برك هكاك الراس هذاك، نحيت الزريعه اللي كاين من داخل كامل، ومن بعد درت شوية زيت في le bol هذاك بعد و دهنت هذوك الحبيبات تاع الفلفل، نحطهم في ال air fryer، ما نعمروش بزاف، فهمتوا. انا كيما هذا درتو en deux fois. donc نعمرو نحطو ندير la température à 200 degrés ونديرو pendant 10 minutes، après نقلبو على الجهة واحدة اخرى تاني. عباكم grave grave ساهل، vraiment يهنيكم ال air fryer هدايا يهنيكم. d'ailleurs في les vidéos اللي فاتو وريته لكم، درت d'ailleurs même des recettes فيه، طيبت ال poulet فيه، طيبت فيه les madeleines، grave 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 يسلك. وقلت لهم البنات شوفوا اي حاجة الاولى اللي دوها في ال trousse دو ال air fryer ودو معاكم l'aspirateur، زيدو معاكم pétrin. يا اختي هادو راح يسلكوكم. الفراش ما عندك ما ديري به، القش ما عندك ما ديري به، عفايس واحد اخرين كاع زيادة. donc كيما شفتوا قلت لكم ندير غير قطرة تاع زيت برك، ندهنو غير هكا بشوية، نحطو كي يسمى bien يطيب لي كامل، نحيه نحطو dans un bol ولا نديرو dans un sachet، نخليه يتندى bien، من بعد نقية عادي جدا، خير من نحط فوق الغاز نوض نقلي ولا نوض نشوي. يا اختي vive ال air fryer، انا ولا هذا حليفي في الكوزينة la vérité برك. ومن بعد واش درت، رحت جبت الخضرة وكامل. انا الدولمه واش درت، ندير فيها النص الكبير في الدار ياكلوا البطاطا برك، فهمتوا. donc انا درت شوية من الكرنب، خلطت جوج حبيبات برك تاع ال courgette، بصح النص الكبير درت بطاطا، الله غالب هذه هي واش نديرو. donc جبت برك la viande hachée هذيك. donc هذه انا هنا la viande hachée شحال جبت 100,000 normalement، هكا normalement 100,000 parce que شريت بزاف عفايس en même temps. donc جبت 100,000 normalement، دوزنتها bien sûr، درتها شوية تاع chapelure، درتها البصل، حبه بيض، الملح، les épices bien sûr، و تعجنوها bien. donc عجنتها le temps وين عجنتها bien، جبت قلت لكم كنت نقيت هذوك الحبيبات تاع البطاطا وكامل، عمرتهم. وانا البنات هنا واش ندير، الحاجة الاولى شفتوا الخضرة هذه كامل اللي نكون عمرتها نقليها في المرميطه هذيك اللي نكون رايحة ننصب فيها، فهمتوا. ندير فيها شوية تاع سمن زيت ونقلي البطاطا هذيك، نقلي la courgette، نقلي الكرنب هذاك، ومن بعد نحيه نحطهم كامل في un plateau. ومن بعد في هذيك القدر في هذيك la cocotte بعد اللي نحط فيه البصل ونبدا ندوزن في la sauce تاع الدولمه، vraiment تجي بزاف بنينه. bien sûr vers la fin نعقدوها jaune d'œuf والقارص وشوية من la sauce هذيك. ما بايش ولا نتوما ديروها ولا لا لا، المهم قولوا لي في les commentaires. وهنا كنت شفت هذه التدبيره في انستغرام عند وحده وقلت والله غير نجربها. donc تحتاجوا فيها الطرف تاع صابون حجره وتحتاجوا فيها الفحم. donc انا الفحم شريت هذا اللي نديرو في هذوك المبخرات، هذا واش عندي parce que عندي مبخره في دار toujours هكا الجمعة نحب ندير فيها البخور. donc تجيبوا ثلاث قراص هكاك من الفحم هذاك، ولا عندكم واحد اخر تاع الحجرة كيف كيف، المهم هكا دقدقوه برك، فهمتوا. انا حطيته هنا رابيت هذاك صابون تاع الحجرة وتزيدوا عليها قيمة هكاك كاس كبير تاع ما سخون. فهمتوا؟ خلطوهم وحطوهم فوق النار، تقعدي تخلطي تخلطي حتى وين خلاص يذوب كلش. جبت هاد البواطه كان فيها واحد le gel تاع سانيبون ولا lave-sol، المهم ما عجبنيش، ليكيديتو برك، غسلتو وخبيت هاد البواطه لهاد الوصفة. donc بعد ما ذاب لي كامل الصابون هذاك والفحم هذاك، فرغته في هاد البواطه وحطيته de côté. رحت كملت شغلي كامل، عاودت وليت وهنا جبت هاد la cocotte-minute. شوفوا هاد المواعن اللي جبتهم، ما تضحكوش عليهم، هادو كامل كما يقولوا à jeter، la poubelle كامل، قدم، mais حبيت نجرب هاد الوصفة فيهم باش نشوف est-ce que صح ça donne un résultat. et vraiment البنات، انا ما كسرتش راسي كامل عليهم، قلت لكم حكيتهم mais pour rien، راح نطيشهم. mais حبيت برك تشوفوا يعني النتيجه. شوفوا الا عندكم المواعن هكا اللي مخدومين هكا بالالومنيوم ولا ب l'inox، ننصحكم تجربوا هاد التدبيره. عباكم تشوفوا كيفاه يشعل شعيل، يشعل شعيل. انا d'ailleurs دوك نولي même la plaque chauffante اللي نطيب فيها راح نولي نحكها بهذا، parce que هكا مخدومة تاني ب l'inox. شوفوا المواعن تاعكم يا البنات كيفاش يولوا، ينحي لكم كامل الغمة هذيك تاع سنين وسنين. انا d'ailleurs تفكرت بزاف عفايس، كيما la cafetière هذيك، كيما عندي واحد القدرة تاني نحب ندير فيها la soupe وكامل هادوك. غدوه ان شاء الله الجمعة نجبدهم نحكهم كامل، parce que vraiment لقيت résultat. ولا هادي شوفوا، d'ailleurs ما عندهاش même pas اليدين، mais درت فيها وسما باش نوري لكم برك يعني le résultat. vraiment ننصحكم تجربوا هاد التدبيره parce que grave grave هايلة واقتصاديه، خير ما تشري les produits détergents واحد اخرين. ولا طرف صابون حجره وشوية تاع الفحم وانتي درتي l'affaire. en plus يخرج لك une quantité وتهزي منها غير شوية برك، ماشي زعما تهزي منها quantité كبيرة ولا، mais grave هايلة. الا نتوما سيتو هكا تدبيرات ولا سيتو هكا عفايس ولقيتوهم ملاح، خليوهم لي en commentaire، نجربوهم مع بعض، نجربهم انا تاني، ندير لكم فيديو ونحطها لكم هنايا. d'ailleurs والله العظيم شوفوا انستغرام مانيش active كامل فيه، ما عنديش كامل l'envie ندور بانستغرام ولا même بتيك توك. والله غير اني نفيلمي هكا des vidéos، ندير لهم مونتاج، نحطهم هنايا في يوتيوب. ميرسي لكامل البنات اللي راهم يشجعوا فيا، parce que الله يبارك، j'ai vu، j'ai remarqué les vues في les vidéos كامل، malgré que درت لكم واحد deux vidéos ما شفتكمش كامل شفتوهم، واني زعفانه منكم، بصح معليش. شوفوا هذه هي الصح والله العظيم. شوفوا عاودوا ولوا les vidéos اللي فاتوا، parce que حطيت فيهم des astuces، des recettes وكامل. والى حابين par exemple محتوى معين ولا حابين عفسه précise ولا، قولوها لي في les commentaires. انا والله غير ماذا بيا، انا والله غير j'essaie نفيلمي لكم le maximum، ومن بعد كي يكون عندي الوقت نقعد ندير le montage. وهكا كيما هاد la vidéo راني فيلميتها اليوم ودرت لها المونتاج دوكا وراح نحطها لكم sur place. mais ماذا بكم نتوما تاني شوية هكا تشجعونا هكا بالدعم، commentaire شباب، تفعلوا الجرس هكا باش كي نحط الفيديوهات تكونوا هنا. يعني على بالي بلي كاين des mamans هنا، كاين اللي يربيو مع التربية وكامل ما عندهمش الوقت. انا ما كان ni تربيه ni سما، pour le moment كيما يقولوا راسي وراس طباخ، وهكاك je suis dépassée. عباكم والله العلي العظيم، شوفوا ملي نوض الصباح للخدمه، ومن بعد الخدمة نخرج على 4:30، نعاود نولي للدار. تدخلي للدار directement روحي ديري العشاء ولا روحي ديري لكن par exemple العين تفتح، روحي ديري la machine وكامل. والله العلي العظيم غير نكمل شغلي، حاشاكم، نرقد كي الكلبه، قسما بالله. غير ساعات العشاء، ماشي ساعات، السمانه هذه العشاء وما نتعشاش، parce que خلاص تعب، نشوف غير الفراش، نشوف عفسه واحده، الفراش، هذا ما كان والله العظيم. d'ailleurs حبيت نسقسيكم وتقولوا لي نتوما même في les commentaires، الله يستركم، على قداه راكم حابين نحط لكم les vidéos؟ par exemple مدوا لي ساعة اللي تكونوا كما قاعدين نحط لكم فيهم les vidéos، هكا باش نعود كي ندير لكم المونتاج نحط لكم les vidéos هذوك في la même heure، وان شاء الله يعجبوكم ومدوا لي رايكم. de toute façon رمضان راه جاي، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا يا رب. ان شاء الله ربي يمدنا صحتنا، ربي يقدرنا يعني على فعل الخير bien sûr. اللي عندهم كش واحد مات لهم، نقول لهم ربي يرحمهم، ربي يرحم جميع موتانا وربي يصبرنا كامل. surtout que ساعات كي ندور هكا في la messagerie في انستغرام، وحده توفى لها راجلها، وحده خوها، وحده باباها. la vérité كيما يقولوا الجرح يسطر على مولاه، ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. دوكا malgré que على بالنا باللي la vie continue، الحياة تتكمل، والحياة والموت ربي سبحانه خلقهم، على بالنا باللي كيما جينا من عند ربي سبحانه نعاودو نولي له، mais صح. يا خويا واش راح نقول لكم، الجرح يسطر على مولاه، كل واحد يحس داك الاحساس ونفوتوا عليها كامل. كما تقول جداتي ربي يحفظها، واحد ما كلخها الواحد، واحد ما لعبها شاطر على واحد، كاع نموتوا، كاع عندنا وقت محدد نعيشوا فيه. هذه هي سنة الحياة. الواحد برك il essaie le maximum. والله انا عباكم تعلمت principe واحد، وليت نجبد روحي le maximum. D'ailleurs même على انستغرام، même في انستغرام toujours جبدا روحي على les influenceuses واحد اخرين، ما ندور في المجامع تاعهم. ما يا خويا العزيز، كل واحد يلتهى بهمه. عندي contenu نحطو، ما عنديش اني قاعدة ساعات نقصر مع البنات en story، ساعات نقدر ندير لهم des concours، كل خطره كيفاه. Mais ال politique ولا دير ال buzz بصاحبك ولا بصاحبتك ولا تهضري في فلان، هادشي كامل خاطيني. الحمد لله يا ربي، ما تربيت عليه، ما نضت عليه، ما تربوا والدي على هادشي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ما عندي مشكل مع aucune influenceuse في انستغرام، في تيك توك، فيسبوك، ما ندور بهم والو. الله يسمعنا نسمع الخير. Ça va ça va، سما هكا ماشي مدصرتهم بزاف. Certes que كاين quelques-unes هكايا، الحمد لله يا ربي عرفتهم récemment d'ailleurs، كيما شوشيتا، كاين une autre ولا غير هي اللي دعمتني هنايا تاني sur يوتيوب، cuisine ام سيرين، ام يارين وقيل هكا. والله غير هي اللي دعمتني هنايا في فيسبوك، plutôt في يوتيوب، وما شجعوني وقالوا لي ديري، vu que les messages لحقوني بزاف تاني يقولوا لي وعلاش ما توليش اليوتيوب، وعلاش ما توليش، donc عليها اللي وليت. Et voilà، j'espère ما صدعت لكمش راسكم. Donc شوفوا le résultat. قلت لكم انا ما كسرتش راسي vraiment عليها، mais شوفوا le résultat، parce que انا هادي راح تروح la poubelle. بعد ما كملت البنات، رحت عاودت les sablés اللي درتهم لكم في الفيديو السابق. عاودوا ولوا les vidéos. هاد les sablés ماتوا عليهم وقعدوا سمانه complète. شوفوا، سمانه complète قعدوا هكا croustillantes، بزاف بنان. و la vidéo اللي فاتت ولا اللي قبلها، والله ما شفيت، عطيت لكم كلش بالتفصيل، فهمتوا؟ يجوا بزاف بنان هاد les sablés، جربوهم، والله العلي العظيم راح يحمروا لكم وجهكم. انا كملت درتهم برك هكا، قلت غدوه نرقد، الساعة اللي نوض ندير شغلي بعقلي، au moins تهنيت، كاين باش يشربوا القهوة العشية et tout، vu que le week-end نحبوا toujours نقلشوهم هكا بكاتو. وزيد بزياده، والله العظيم شوفوا، هذه 250 غرام خرجت لي 30 حبه، تسمى تكفي الله يبارك، وجو grave شابين. Voilà، ان شاء الله تكون la vidéo تاعي ما عجبتكم. ما تنساوش ديروا لنا j'aime وتهلاو في روحتكم.